Donc vous nous aimez et nous vous aimons. Moi je t'aime et moi non plus. Ok, mais Rachid, C'est bon. Alors, on va pas parler en espagnol. Ah, c'est ça le qui aime. Alors, Alors, ما تخزرش لعندك آه، oui. اه c'est bon. واش كيفاش راهي الحاله تاع الفوج يعني comment est le groupe aujourd'hui après la victoire contre le Mouloudia? اه bien, رانا فرحانين, درنا gros match و دوك c'est bon, match تاع مولودية فات, رانا نخمو في ال prochain match ورانا نبريبارو. Justement, contre le Mouloudia, vous avez été le déclic, le détenteur, vous avez déverrouillé un peu le match. Qu'est-ce que ça vous fait aujourd'hui? آه ما فهمتك. يعني واش في الماتش تاع مولوديا كنت efficace. كنت اه سجلت الهدف الاول وكنت وراء الهدف الثاني. اه كنت حسيت روحي bien في الماتش parce que mon point fort ال gazon موالفو و في les وين كاين l'espace ويكون يكون ستاد كبير و gazon نحس روحي bien ونعرف نعرف نتحرك في les espaces وموالف كيما نقولوا موالف les gazons, موالف les espaces و stade كبير. Justement, بدنيا شفناك في المستوى الطرز العالي. Tu étais sur tous les ballons. Tu as attaqué, tu étais là sur tous les ballons. ايه راني في bon moment في la carrière ديالي, عاودت راني récupéré ال niveau تاعي ومازال مازال راني بعيد على ال niveau تاعي, ان شاء الله نعاود نريكوبيري والحمد لله, والله الحمد لله راني bien, راني فرحان, راني مع ال groupe bien, مع l'équipe bien, مع الاداره bien, الحمد لله والله الحمد لله. مباراة المدية ستكون صعيبة أنهم مثلا في المرتبة الثالثة, أنتم في مباراة لست نقاط ما تكون لكم الفرصة باش تطلعوا البوديوم, مباراة مهمة. ايه انا نخمو match في ماتش, زعما مانيش نخمو زعما البوديوم ولا انا نلعبوا ماتش وان شاء الله زعما كي يكمل الماتش من بعد تبان وين classé فيه, بصح نخمو في الماتش في داخل الستاد هو كل شيء. الجميع يشهد انه بعد ما جاء المدرب لافان تحسنتوا من الناحيه التكتيكيه, كاين y a du contenu في اللعب تاعكم, الناس تشوف انه من ناحيه التكتيك الفريق تحسن. oui. تؤكدون ذلك؟ Bien sûr, دوك عندنا le style تاعنا de jeu ماشي تبدل, بصح عندنا واحد style de jeu كي تدخل الستاد تعرف واش دير و quel moment تاع الماتش كيفاه تراكسيوني, كيفاه دي تصرا في الماتش والحمد لله. كي شفت مع المولودية شفت شويه سواريز, واش الانطباع تاعك؟ سواريز يعني surtout le premier but, la percussion, la force. اه c'est mon style de jeu, style تاعي تاع ال jeu من حيت اللي كنت صغير نلعب هكا. نشوف les joueurs كيما سواريز كيما ديغو كوستا زعما mon référence هادوك les joueurs, mon style تاع jeu هكا, ماشي حاجه tactique ولا حاجه تاع la grinta, la force, la puissance و les forces على جال l'équipe, نخدم على l'équipe ومن بعد لا تجيني البيت زعما الحمد لله, ما جات المهم راني نعاون l'équipe باش نربحو وراني نخدم على l'équipe. تنتظركم مواعيد هامة من رابطة كأس الكونفدرالية, مباريات هامة commencé تاع 10 مارس مع كوتون سبور. بديتوا تخموا لهذه المباراة؟ اه ولا انا ماني نخمم في الماتش تاع الجمعة, مور ماتش تاع الجمعة نبداو نخمو على كوتون سبور, partie difficile كيما كاع اللي رانا نلعبوا فيهم, بصح دوك رانا نخمو في الماتش تاع مدية, رانا match match ورانا الحمد لله رانا bien, رانا نخدمو bien, رانا نربحو, رانا groupe راه bien, كلشي bien الحمد لله والله الحمد كلمه لله. اخيره للانصار والعائله. والله ما فهمت. كلمة أخيرة للأنصار واش تقول لهم malgré ما همش معكم في الميدان لكن هم يساندوكم من بعيد. تقدر تقول même. supporters. اه لا لا les supporters راك. Les supporters و famille. اه la famille, نقول لهم زعما باللي يكونوا معانا, ان شاء الله نفرحوهم وان شاء الله فيها الخير من القدام وهذا ما كان. شكرا. صحيح.